السلام عليكم everybody. اليوم انا جيت لكم فيديو جديد على قناه دريم شانل. اليوم فيديو بزاف طلبوه من عندي البنات يعني في الانستغرام، واخيرا لقيت الوقت باش نصوره لكم، اللي هو ترى ظفار، يعني كيفاش تطولوا ظفارتكم. انا كاين بزاف اللي سقسوني يقولوا لي واش ديري عمليك واش ديري باش يطولوا ظفارك. اليوم راح نقول لكم واش ندير. اول حاجه في الظفار يعني باش يطوالوا، ماشي كامل يطوالوا ظفارهم، يعني كاين بزاف ناس يحاولوا بصح ما يقدروش، باسكو في الجينات تاعهم يعني هما ما يقدروش يطولوا ظفارهم، عندهم الكالسيوم ناقص لهم، الوغ ظفارهم ما يطوالوش. معناها حاولوا انكم ما تقصوهمش بزاف، حاولوا انكم تخلوهم يطوالوا وشوفوا النتيجه. ثاني حاجه هي انا السر تاعي، يعني انا واحد الناس السر تاعي هو المكملات الغذائيه. تقدروا تروحوا عند الفارماسي وتقولوا له اعطيني مكمل غذائي اللي هو فيتامين سي. هذا فيتامين سي يدير 20,000، رخيص بزاف، وتلقاوه عند الفارماسي، تلقاوه عند يعني محلات قريبه لكم. واحد الوقت كانوا ظفاري ما يطوالوش، ومن بعد كي درت هذا فيتامين سي ولاو هو يطول الشعر ويطول الظفار. هذا فيتامين سي تقدروا ديروه تشربوه، يعني استغفر الله يا ربي، ماشي فيتامين سي، فيتامين او سوري، يعني مصباح نقول فيتامين سي باسكو حسيت بلي كاينه حاجه بيزار. اسانسيال، انا صححت المعلومه، ماشي فيتامين سي، فيتامين او هو اللي يطول الظفار يطول الشعر. اوكي، كما قلت لكم مكملات غذائيه. كاين ثاني هذا فيتامين او، كاين مكملات واحده اخرى تقدروا تسقسوا الفارماسي هو اللي يعطيها لكم، تقولوا تاع الظفار. وكاين استوس واحده اخرى، اذا كانوا ظفاركم ما يطوالوش وحابين تطولوهم، دوكا نقولها لكم وليتس جو. قبل ما نروحوا لاستوس، لازم نقول لكم حاجه، لازمكم تضغطوا على سبسكرايب ولايك وليتس جو. انا رجعت بعد ما وريت لكم لاستيوس اللي نديرها في ظفاري، راكم شفتوها، يعني سر خطير جدا جدا جدا. دوكا راح نكمل لكم لا فيديو، هذه هي نهايه تاع الفيديو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. ما تنساوش تخلوا لي التعليقات في الاسفل، و I love you all. باي باي.